سلام الربيع، سلام، صحيت اخويا الربيع. حمزة سلام. الصوت النغم. حمزة الله يسمعنا الخير ان شاء الله. بريزة زهير السلام. شوف زهير الصوت برك غسل هذاك شوية. مصطفى الصغير السلام. سلام بالحسن صحيتو. قلت لي الصوت مش مليح، هو مليح الصوت، هو ماشي مليح. بارك الله فيك ازين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني مناضلين التنسيقي الوطني قدماء الجيش الوطني الشعبي، سلام الله عليكم. سلام بوناب، صحيتو فيك صحيتو. عندنا الفيديو هذا إن شاء الله يكون خفيف ويكون واضح، وحنا نهضروا مع العقول الراقية، نهضروا مع الشيء اللي مليح نهضروه يكون للعامة لينا، يعني للعامة لينا كامل. والله النقطة الأولى اللي راح نتكلم عليها تاع كان راح يصرى اجتماع وطني في سوق هراس، نظرا لظروف لوضع لي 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 تأجل اللقاء هذا باش نكونوا يد وحدة ولم الشمل. تأجل الاجتماع ومن بعد نهضروا على الاجتماع هذاك فين راح يزيد يكون، شكون الناس هادو اللي فيه ولا، ونشوفوا الولاية اللي استضافوا وين كاينة إن شاء الله نوفر فيها كل شيء. بعد هاد الاجتماع اللي ما صلحش ولا الظرف اللي ما خلوناش نديروا اللقاء هذا، النقطة خلاف وهي تاع الفيديوهات وبعض التعليقات، ودرك تنسمي حتى بعض الناس في الفيديوهات هنا اللي راح يدير. حنا قلنا نديرو تنسيقية وحدة، متقاعد، معطوب، مشطوب، جريح، ذوي الحقوق كذا، كانوا 5 فئات. قلنا نجملو التنسيقية كما كانت واليد في اليد، ونروحو نشوفو على الحقوق تاعنا والكرامة، العيش الكريم، حقوق وامتيازات. ولكن مازال زدنا دخلنا في مشكل خلاف، وهو تاع الفيديوهات هذه والقذف. كاينين بعض الزملاء اللي من المكان هذا نوجه لهم النداء ولا الكلام، والله هي بعض الفيديوهات يديروا فيهم وبعض المنشورات، ولا المشكل خاص، يعني المشكل direct فلان بن فلان، فلان بن فلان، فيك وفيك وفيك وفيك، وهذاك يعلق وهذاك يقول، والله عاد الواحد يحشم حتى يهضر، والله حتى عاد واحد يحشم يهضر. إلا كان نجبلو الحديد ونحوسو على حقوق وكرامة وعيش كريم، نروح نشوفو التنسيقية هذه تاع قدماء الجيش 92 2011 كيفاش نوصلو للحقوق وكيفاش نجيبوهم. إلا كان نبقاو بالفيديوهات المتقاعد والجريح والجريح والمشطوب والمشطوب والمتقاعد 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 والهضرة الشينة، والله ما نديرو شي ونروحو خاسرين. وحنا نتفرجو المستوى بعض الفئات في المجتمع الوطني وانتم كنتم تشوفوا فيهم، والنقابات وكذا كذا، كل واحد يجري على حقه، كل واحد يشوف تاعو. اللي حنا التنسيقيه تاعنا اللي داخله بعضها، الناس تقضي في امورها بالسر وبالعلاقات وبالدبلوماسيه ويتريقل في امورها، هذه في هذه في هذه. حنا هكذا ما نوصلوا لا للمراديه لا للاركان لا للمديرين المركزيين، ما نشوفوا الحقوق ما والو. واللي تهضر معاه هذا ما يهضر مع هذا وهذا ما يسيبورتي هذا، ودخلنا في بعضنا وحنا الخاسرين، والناس يقضات امورها وراحت روحت. نتكلم على هنا في الفيديو هذا، والله الكلام تاعي منا البنونة في توغرز. بنونة كنت في سلاح القوات الخاصة، دخلت في التنسيقية. حنا ما نكروش النضال تاعك في التنسيقية، التعب، اللقاءات، المصاريف، الخسائر كذا، ولكن الشي تاع les vidéos اللي قاعدين يصراو وهذا ضد هذا، اخويا حنا نشوفو كيفاه نتلمو كيفاه نديرو، بصح باش نبقاو نسميوها بمسمياتها فلان وفلان والفيديو ونكسر هذا واللي réunion تاع هذا ما صالحش وتاع هذاك. روح اخويا نديرو réunion ونهضرو هضره مليحه، ما يحكم لا هذا عمار البيري، ما يحكم لا شامخ، لا زيد، لا بوزيد، لا والو. اخويا اللي يعطيوه في اللقاء هذاك يزيد يقود الشيء اللي بقى يقود وراح يجيب لنا الحقوق اسيدي. بصح باه نبقاو حنا على جال هذاك ما تركبش، وكي حاضر هذاك ما تركبش وهذاك، والله الواحد انا عمار كي يغلط وغنهضر معاه. انت بنونه. اني نهضر معك في الفيديو هذا تسمى ليك وعلى العامه. قلنا نديرو لقاء ونتلاقاو ان شاء الله، وقلنا يجي عزيز، يجي عمار، يجي فلان، يجي فلان، يجي فلان، وتصفى القلوب ان شاء الله، ونروحو نشوفو الحقوق تاعنا. بهكذا والله ما نديرو شي. هكذا بالطريقة هذه أو ما يتريق لا الجريح لا المشطوب لا المتقاعد لا فلان لا آخر يدي السكنة لا الآخر يخدم لا الآخر يخدم لا والو. نبقاو هكذا في بعضنا. وعلى المستوى الوطني قلت لكم جميع النقابات والجمعيات اي فئة في المجتمع الجزائري راهي عندها ممثلين تاعها، وراهي تجري وتكتب وتطيح وتنوض وتجي في الحقوق اللي تاعنا ما حباش تركب عليه، ما على باليش انا على بالي. لهذا والله في المنبر هذا الله يرضى عليكم حبسوا علينا الفيديوهات هذيك تاع فلان وفلان، هذاك دار اجتماع، ساعدك الاجتماع روح لعنده، ما يساعدكش تخليه هو يناضل كيما يعرف وانت ناضل كيما تعرف. الا نتلمو، لا بان نبقاو هكذا والله الواحد عاد يحشم حتى يهضر في الموضوع هذا والناس تفرج فينا. والله الواحد عاد ما كيف تروح تهضر تقول انا منسق وطني، انا ممثل، انا في ما يستقبلك حتى ودا يشوف في الهيكل هذا كيف داخل بعضه، يقول لك روحوا ريقلوا رواحكم. تروح للدولة يقول لك انت معمل راك ما فهمتكمش انا واش راكم تحوسوا وماكش مهيكلين، واللي يجي يقول فولي طياب عمال نهضروا كامل راكم شيفان وكامل كذا كذا، روحوا ريقلوا رواحكم مروح، وكل واحد في حقه. وانتم حاسبين بالك حنا في الربح. وكاين بعض المناضلين يستناو غير في النتائج، يستناو غير تستمر، انت ما كاينش الحقوق، انت ما جبتش الحقوق، انت ما جبتش جديد، انت ما على بالك. يدور القاعدة النضاليه تلقاها مبعطره كامل، كي تعود مبعطره القاعدة النضاليه واحد يقول نشرب الماء، واحد يقول نشرب المناض، واحد يقول وما نتفاهموش، واحد يقول له المنسق الولاية في الولاية ما يمثلناش، وهذاك يقول له الجهوي ما يمثلناش، وهذاك يقول له الوطني ما يمثلناش، وهذاك هيا شكون اللي يمثل وشكون اللي يمشي وشكون اللي يروح يجيب الحقوق. هاي ها تسمى ولينا هكذا ماشيين هكذا كليبر. شوف وندخلو هادي في هادي. والله ما انا في les vidéos هادو ما نحشم نهضرهم، والله نحشم نهضرهم، وما خلاوناش. غادي نشوف في واحد التعليقات، واحد متقاعد، واحد مشطوب، واحد ما عرفتش. انا ما عندي لا متقاعد لا مشطوب لا جريح لا والو، كامل يحوسوا على يعيشوا لاباس، وكامل يحوسوا على الحقوق، يحوسوا على الامتيازات، يحوسوا يسكنوا. الناس كاملين محتاجه، مش هذاك محتاج وهذاك مش محتاج، وهذاك يمثل هذاك مش يمثل. الناس كامل تحوس على مديرية وحده، مصلحة وحده، يريقلوا l'association تاعهم، يديو حقهم ويروحوا من بيرو واحد، من مسؤول واحد، واحد ما يزيد على واحد، وهذا يفوق على هذا، انا كنت وانا كنت، ما كانش هادي. حنا كتنسيقيه نحوسوا على الحقوق، لمينا بعضنا باش نحوسوا على الحقوق point. ما حد ما يقول لي انا وانا، ولا يخلعني بمكافحة الارهاب، ولا يخلعني دار، ولا ما يخلعني حتى واحد في الهضرة. ما كاينش الكوكسول هنايا. حنا نحوسوا على الحقوق وامتيازات، كيفاش نعيشوا وكيفاش نجيبوا الحق تاعنا، باش ما يزايد حتى واحد انا وانا. انا هادي ما نهضرهاش وما نهضرها حتى لواحد، وما نعاير حتى واحد، وما شتيش ندخل حتى فيها. وفي ال passé تاع التسعينات بعد ما تجاوزنا هذا اللقاء كنا راح يصلح لقاء والاجتماع وطني، هاو صرا ما صرا. زدنا درك دخلنا في مشكل تاعنا، نمثل واحد انا ندعم، واحد انا مع، واحد انا ضد، والاخر يقول له انت واش دخلك، واحد يقول له واش قودك، واحد يقول له واش دعمك على الاضراب الوطني هذا اللي صاير. ونشوف في الفيديوهات ونشوف في واحد التعليقات ويعرفوا بعضهم، ما يعرف هذاك يعرف هذاك، هو عقايبو واش دخلك، والاخر يقول له ما تمثلنيش، واحد يقول له حنا وحدنا، واحد يقول له كذا. شوفوا وين زدنا دخلنا، شوفوا وين زدنا دخلنا. انا نهضر وهذا يقول لي انا الخبرة الطبية، منين نجيب لك انا الخبرة الطبية؟ انا ونشوف فيها وحاشاك مدبرك بمولاه، منين يدير لك الخبرة الطبية ويعطيك الحق؟ حنا نهضروا يقول لي الخبرة الطبية وانا غير منسوب. كيفاش تجيبها وتجيبها بالهيكل؟ ولا كي يشوفونا حنا منظمين ومريقليين وكاين قايد واحد يهضر ومطالب وحده، وهذا يزكي في هذا، ويشوفونا كامل وحده ونجيبوا الحقوق. نهضر ويقول له انت منين اللي قاعد تقول لي انا غير منسوب ولا ما ديتش حقي ولا انا متقاعد، ولا انت من الفضاء ولا من الجزائر ولا منين؟ انت ما عايش هنا، ما راكش تشوف. كاين نجيبوا. كيف نجيبوا الحقوق حنا هادو؟ كون ما نعودوش حنا مهيكلين ومنظمين، مين نجيبوا الحقوق؟ مين تشوف في شامخ انت هذا؟ واش كتشوف فيا انا général تاع الاخر نعيطالو عطي الامان، منين نجيب لك؟ يا روح نريقلو رواحنا ونحشمو من بعضنا ونجيبو شوية الحقوق. لو انا كنروح هكا يقول لك شكون نتوما؟ شكون انت؟ ما نعرفكش انا، يا راه دي بعضك. واش اللي لاباس عليه وحوالو ملاح، ربي يزيد، وعنده الساكن، عنده السياره، عنده المدخول مليح، عنده يا خويا يحكم فمو. الناس يعلم بها ربي، الناس يعلم بها ربي. حنا دخلنا للديار تاعنا شفناهم، شفنا المرض، شفنا الاحتياج، شفنا الواحد واش عنده تحفظ ما يهضرش على الشيء هذا. واش هو الناس يهضر؟ واللي لاباس به ربي يزيدو، يحكم فمو ما يفسدش على الناس. هذه الخلاصة تاع القول، لاباس بيك ريح، ما تجيش تقول انا وانا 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 وتقيس في الناس في الفيديو ولا في المنشور ولا في التعليق ولا، وتحسبنا حنا كيما بعضنا كامل ما نزيدو حتى على واحد. حنا نطالبوا في اللقاءات مع القيادات، ونطالبوا في اللقاءات، ونطالبوا باللقاءات مع القيادات، يقول لك روحوا ريقلوا رواحكم. هذا اللي كيفسد درك في التنسيقيه هذا، est-ce que exprès ولا لاباس به ولا ما يحتاجناش. حنا نطالبوا، الا ما كان نتوما ما على بالكمش بلي حنا نديروا في les demandes باش نروحوا للرئاسة ونهضروا على الحقوق، نهضرها لكم هنا في الفيديو. يا قال لك روحوا ريقلوا رواحيكم ونظموا رواحيكم وروحوا نهضروا. يا واللي يروح يقول له ما يمثلنيش، والاخر يقول له ما يتصرفش فيا، وذاك ما يمثلنيش، وهذاك ما يستقبلنا حتى واحد. يا هذا ضد هذا، لا رئاسة لا ولاية لا chef région لا ما دي والو. علاه؟ حنا في بعضانا، يا حنا اللي مخلصين في بعضانا. كي نقيمو حنا بعضانا تستقبلنا الدولة وتستقبلنا في الرئاسة وفي هذيك وفي هذيك. mais كي عندنا هكذا حنايا، اللي يتحرك ما يمثلنيش، اللي يتحرك اللي يجي يدير اجتماع يروح الاخر يقول له عنده اغراض فيها. اللي يجي يدير اجتماع يقول له اسمع كاينه حاجة راح يديرها، ما بيش الاجتماع، كاينه اغراض عنده شخصية. واش من شخصية؟ ويا نعرفوا بعضنا، نعرفوا la situation تاعنا المادية ونعرفوا كل شيء بعضنا. واش من خاطر حنا قلنا بلاكينو بربي، بلاكينو بربي نستعدل شوية ونديروا مكتب وطني مليح ويروح للرئاسة والبرلمان ووزارة الدفاع والمديريين ويدور وطنيين ويهز المشاكل الاجتماعية ونعينوهم ويعرفهم العام والخاص، يعودوا يمشيو في كل المشاكل تاع الناس. وكاينه بعض الناس يتفسد وتكسر est-ce que بقرايه بدراسة بالاخر، ولا يضحكوا علينا ولا ما عرفتش كيف يشوفوا فينا، يعلم ربي. l'essentiel خليونا نديروا اجتماع وطني، خليو نديروا مكتب وطني، خليو نديروا شؤون اجتماعية باش نفكوا. حنا الصحة اي قاعدة تروح، مادام مازال عندنا شوية السفل وقادرين نمشي وقادرين نديروا اللقاءات وقادرين نبرمجوا روحنا، نروحوا نجيبوا على الحقوق. حنا قاعدين نكبروا، قاعدين نمرضوا، قاعدين نضعفوا، قاعدين رايحين لقدام، نعودوا ما نقدروا نديروا والو. علاه حنا مخلصين في بعضنا؟ ما على باليش. لا حنا زدنا دخلنا في سوق خلاف. هذا الاضراب جا واحد يقول لنا ندعم الكماين، واحد يقول له ما ندعمش، واحد يقول له واش دخلك، واحد يقول له تضرب باسمك، واحد هذا الاضراب هذا لو كل واحد ما يحشي لكم حتى واحد، ونهضر لكم انا هنا في الفيديو. هذا الاضراب لو كل واحد عنده النقابات تاعو، والحكومة هذه وهذه الدولة وهذه القيادة وهذه المسؤولين من الرئاسة وبط على بالهم بالنقابات، وكل يوم يعيطوا النقابة من النقابات، وكل واحد عنده الممثل تاعهم. حنا عندنا التنسيقيه، يا يعيطوا الممثلين تاعهم، وكل واحد التجار عندهم النقابة، المعلمين عندهم، المحامين عندهم، القضاة عندهم، الاساتذة عندهم، كل واحد عنده الممثلين تاعو، يعيطوا لهم ويتفاهموا واش يخصك، روح ليه، زيد ارواح هذيك هذه، وهم يريقلوهم كامل. الدولة قايمة يحشي لكم كانش واحد، وهم يروحوا بالعقل ويريقلوا امورهم ويهضروا ويريقلوا حتى تلقاهم غدوه يخدموا كيما اليوم، وتولي المدرسة تخدم، ويولي التاجر يخدم، والسومي يمشي، والماكله تمشي، والزيت ومجرد وقت برك، ويعود يحشي لكم كانش واحد. ام يديروا لنا يندعموا وينديروا او ندخلوا فيما لا يحمد عقباه في بعضنا، وزيدوا نديروا الصورة مش مليحة باللي حنا كنديروا في البلبلات. حنا وجينا نحوسوا على حقنا، نروحوا نلموا بعضنا ونحوسوا على حقنا. ما هادشي اللي كتشوفوا فيه وكل شيء تعدل، والله غير يعيطوا لهم هادو كامل، وكل واحد عنده ال représentant تاعو ويريقلوهم، نحي هادي، زيد هادي، دير هادي، قبل هادي، تنازل على هادي، خلي هادي في الدراسة، ويروح ويرجع كلش عادي. الزيت، الطماطم، الكامي والكار تمشي، ومجرد وقت برك. والله غير حنا اللي خاسرين، وجاي الوقت وكي ترجع الحالة طبيعية كي بكري تولي تقولوا كاع الشام عنده الحق وكلش رجع عادي. ها كل واحد تريقلو دا حقو، ونبقاو غير حنا ما لمينا بعضنا ما جبنا حقوق. ما نلموا بعضنا ما نجيبوا حقوق، وننسى نسينا تاعنا حنا شو الموضوع تاعنا اللي كنحوسوا عليه، ونزيدو ندخلوا في مواضيع خلاف. خلاص هذه la grève هاي صرات وطنيا، هذا يقول كذا وهذا يقول كذا، وكل واحد يحوس على تاعو، حنا تاني نحوسوا على تاعنا، ما ندخلوا حتى في واحد، puisque كل واحد عنده النقابة تاعو والممثلين تاعو وطنيين ومعروفين. وحنا تاعنا كيف نديرو لها؟ او نسيناها وحنا ندخلها. حنا اجتماع ما قدرناش نديروه، اجتماع وطني ما قدرناش نديروه، ونزيدو نحكيو فيه حوايج خلاف. هي ريحو نحكيو على تاعنا، شوف كنديرو اجتماع كيف نكتبوا الحقوق، المطالب تاعنا، كيف اللي نسيناها، اللي راح نديروها، اللي نتنازلوا عليها، اللي نجيبوها، اللي نحطوها ديال الاولويات، شكون اللي يمثل، شكون اللي يدير. شفت كيف تتهضر ويقول لك وين هي التسوية. يا جماعة انا الشيء اللي في فمي وفي قلبي ونهضر فيه، انا ماشي نخسر حتى واحد، انا ماشي نشوف حتى واحد دخل في مشكل وفي متاهات خارج القضية، او نقولها لكم بمنه، وانا واحد ما قال لي قول هادي، puisque انا الناس اللي تحصل في مشاكل منه ومنه ما يعيطولي انت كيفاه، شوف la police، المحكمة، الجدارميه، وقيل يجري، والواحد بلا ما يدخل في ال détail تاع la situation تاعو اللي كتبان لكم نتوما اللي ما يسمعش بالحوايج هادو، انا يوصلوني. الا كان انت كمناضل مانيش نحتقر فيك والله، ما تسمعش، انا اللي نسمع. اروح شوف او حصل او دار منشور او داير ما عرف واش هو او كلش، اروح عاونوهم، داوهم داروا. لان قلت لكم لا على السكنة نجري، على الخدمة نجري، نتعاونوا، فرح قرح بيناتنا والله نجري، الا هاد الحوايج ما عيط لي حتى واحد. واحد يدير منشور ولا فيديو ولا يدير كلام زايد ويخرج على القضية ويهضر باسم التنسيقيه ويعزم على التنسيقيه ويجي فلان وفلان، او غير ما كان له، اللي فينا يكفينا. خليونا حنا ما قدرنا غير نديرو اجتماع تاعنا برك، نبينو l'encadrement تاعنا هذا وننظموا رواحنا ونروحو نشوفوا الحقوق تاعنا. الوقت هو يمشي، 2025 كيخلص، حنا 2026 هو دخل، 2025 هو خلص. واش ولي عندنا؟ ما عندنا حتى فايده. هنروح نلمو بعضانا ونسكتو على بعضانا في المنشورات وفي الفيديوهات وفي التقصير من بعضانا ونقزمو في بعضانا، ونسينا القضية، وما يستقبلنا حتى واحد وما يهضر معنا حتى واحد. اللي تروح لي déjà يقول لك نتوما مع من، نتوما مع ضد، ولمن تابعين، منين جاي، واحد ما يفهمك. نروح نريكلو رواحنا، نروح نجيبو الحقوق، خرجوا لنا من هذا الشيء اللي قاعد يدور. ودخلنا في الاضراب، دخلنا في الجنوب، دخلنا في الغرب، دخلنا في الصحراء، دخلنا في والله الواحد عاد ما يعرفش يهضر في الفيديو هذا، والله نسينا الحقوق خلاص. والله يا جماعة تسمعوا الكلام تاعي هذا، والله غير نربحو ونسلكو على خير. خليونا نهيكلو رواحنا، خرجوا لنا من هادي وهادي، بقاو لنا في التنسيقيه، نروحو نشوفو الحقوق، عندنا طموح اكثر للحقوق، امتيازات كذا، طموح اكثر ان شاء الله باش نجيبو ونريحو ونروحو سالمين غانمين. هذا واش راح نقول لكم انا. ما باش نبقاو هذا ضد هذا، وهذا يكتب منشور يقول له ما تمثلناش، وهذا يقول ما تهضرش باسمنا، وهذاك هذاك، ونخرجوا على القضية ونهضروا على هذا كما درك الاضراب والسمانه هذه. وانا نشوف في الفيديوهات هذه او مع او ضد، وهذاك يقول له وهذاك يقول، فوتونا من هذا. هذا المشكل، الدولة قايمة، الولات مراكبين، الولات ما يعيطوا للنقابات تاعهم وما يعيطوا لهذوك وهذوك، غدوه غير غدوه تلقاوها مريقله وتلقى كلش رجع عادي. وحنا واش اللي ربحنا؟ والله تقول لي واش اللي ربحنا؟ نتوما حاسبين ال transport هذا يبقى هكذا، ولا غير السمانه الجاية تلقاه يمشي، وتولي تقول لها ولا يمشي ها، وتلقى هذاك رجع يخدم وهذاك وهذاك وهذاك. وحنا واش اللي ربحنا؟ يا روح نديرو اجتماع تاعنا ونديرو مكتب وطني ونعينو الناس اللي تروح تريكلامي، كاين الناس كامل تدعم الناس هادو، البيبان يتفتحوا ويروحوا. هذا هو. بالك وكثرت الهضرة وشوية ني بالك شوية مانيش مليح، سمحوا لنا شوية. انا قلت لكم انا باه نشوف واحد مدعم حاجة اللي خاطينا كيما هذا الاضراب، مدعم ويكتب ويقول انا وانا انا خاطي وما يستنى مني والو. اللي قاعد يقول انا ما يمثلنيش فلان فلان، تسمى لاباس بها وقاعد يكسر في الناس اللي ضعاف باه ما توصلش. اللي ما يسمعش لينا ويكسر فينا ويقول فينا وما ليس فينا، راهو ظالمنا، وحنا نقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. حنا نجريو على حقنا، وطنيين ولاد فاميليا، ونجريو ما عندنا حتى مشكل، لا مع الدولة لا مع الامن لا مع حتى واحد، ونمشيو برواسنا مرفوعين المستوى الوطني. يحتاج واحد هذه الساكن القوائم الاسمية في الولاية والعامل والبناء الريفي وما عرف واش هو. والله نتعاونوا، والتسويه هذه غير نجري ونطيحوا ونوضوا. خارج الموضوع هذا، انا والله ما يعيط لي واحد، راني نقول لكم في الفيديو، ما يعيط لي واحد ما يقول لي روح هشام خوك مع فلان وما عرفش، غير ما كان لا واحد يعيط لي. هذا واش راح نقول لكم من الاخر، اللي فينا يكفينا، واحد اللي فيه يكفيه. هذا واش راح نقول لكم. كل واحد يشوف روحو على ما قاعد يحوس، يشوف روحو كشخص يحوس كيف يعيش معيشة كريمة، كيف نشوفو كيف نعيشو، كيف نروحو. هذا واش راح، سالمين غانمين من الاخر، سالمين غانمين. كيفاه نجيبو الحقوق تاعنا، كيف تستقبلنا الحكومة هذه والقيادة، كيف نجيبو الحقوق ونروحو. هذا واش راح نقول لكم. اما هذا الشيء اللي قاعدين تشوفوا فيه وهذه الزوبعه في فنجان، اي سمانه 4 ايام 5 ايام تصفاو تقولوا قالها لنا شامخ، وكامل اللي يروحوا الممثلين تاعهم وكامل اللي يريقلوا رواحهم ويرجعوا كامل يقول لك يسيبوا c'est réglé c'est réglé، ونبقاو غير حنا، وديما نبقاو حنا هكذا، ديما نبقاو حنا الاخرين. علاه؟ ما عندناش حتى اللي يهضر بسمنا واللي استقبلنا واللي قلنا نروح. هذا واش راه نقول من الاخر. وانا راني شوية ما الفيديو هذه شوية ça va pas، فما تقولوش بالك زايد علينا. والله قال هذا قلت لكم الزوبعه اللي راهي صاريه هذه وطنيين في سمانه تفتح، وكي نقول لكم انا تفتحت، انا ما قال لي لا تبون نهضر لا جينيرال لا تلا ولا لا واحد، وما قال لي حتى واحد. واش انا على بالي هذا الشيء اللي صار ويتفك. الناس سهره في الرئاسة، في الاركان، في التجارة، في الوزارات، عند الولات، عندكم في الولايات، ما يعيطوا ما يشوفوا واش خاص واش خاص، كلش تلقاوه غدوه مريقل وتمشي وين تريقله، ولا حنا خاسرين. وانا راني بلغتكم، تلموا بعضاكم نشوفوا كيفاه نديروا اجتماع وطني، ونديروا حنا تاني ممثلين تاعنا مننا من النقابات، هما نقابات حكومية agréées وحنا ماش agréés، mais وما يحوسوا على حقوق، حنا تاني نحوسوا على حقوق تاعنا من الدولة الجزائرية. هذا ما كان. لهذا ما نبقاش نهضر في الفيديو ونعاود في الهضرة. حنا نوجدوا في المكان تاع الاجتماع كيف نديروا الاجتماع، كيف نخرجوا الممثلين، كيف نجيبوا الحقوق. هذا هو الواحد تاعنا. ماني ضد راني طولت في الفيديو هذا، واني قلت لكم ماني ضد الغرب، ماني ضد الشرق، ماني ضد الوسط، لا ضد الصحراء، لا ضد نمشي من المناضلين على المستوى الوطني اللي عنده حاجة هني وطني هنا هني هنا يجي مرحبا به، نتلاقيه يجي يقول لي في وجهي، ملي يكتب في التعليق ويقول ربي يسهل عليه. انا والله ما نرجع له في التعليق، ربي يسهل. هذا واش راح نقول لكم. تهلاو في رواحكم وكونوا في وحل، والهضره تاعي هضرتها سمعوا ليها مليح، وعاودوا الفيديو وشوفوا واش راني نهضر انا، وشوفوا النتائج غدوه كيف تصير. النقطة اللي نركز عليها تاع الاجتماع الوطني اللي قاعد يقول لنا عمار ما يمثلنيش ولا عمار البيري فيه وفيه، اخويا روح هضر في الاجتماع وجيب عليه preuve ويتنحى تم. هاني هنايا نهضر لك، جيب عليه preuve بلي هذا عمار البيري ما يكونش منسق وطني ولا فيه وفيه، جيب la preuve هكذا، الشهود، جيب حوايج اخويا ونحيوه تما ويروح ويبقى مناضل وحط لنا طرش اللي مليح ويجيب لنا الحقوق. بصح بعد نبقاو نهضروا ونبقاو نعاودوا في الهضرة ونبقاو وبزاف علينا، والله بزاف، الواحد يعلم به ربي. هذا واش راه نقول لكم. لهذا خليونا نديروا اجتماع وطني ودعيو للخير. الموضوع تاع عمار البيري، انا عمار البيري اول واحد، انا عمار البيري ندخلوا في الخلافات في 2018، انا وياه دخلنا هكذا على النضال على التسيير، دخلنا انا اول واحد. من بعد خلاص ما نبقاوش نهضروا، نروحوا نديروا الاجتماع الوطني، كاش ما يوفقنا ربي، كاش ما يسهل علينا ربي، نروحوا نجيبوا الحقوق. هذه اللي تهمنا، ونحبسوا الهضرة الزايدة او بزاف، او نحبسوا الهضرة الزايدة. واللي يحب.